يسعد صباحكن يا رب، كل خير وين ما كنتو عم تشوفونا. اليوم إذا الله راد خلص العيد، ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة. فبلش الدوام، رجعنا على الدوام ورجعنا على النظام. قلنا زمان ما عملنا جولة نحنا وياكن بالبستان، هيك نشوف كمان زريعاتنا كيف صاروا. هيدي الوردة ما شاء الله بلشت تزهر. هيدا ورد الصباح، شايفين قد صايرين مدمدين، كبروا ما شاء الله، دغري بيكبر بسرعة فعلا عن جد. والبندورات كمان مزهرين وعاملين حب. بلش موسم البندورة يا جماعة، بس أكيد ما حنصدر على السوق لأنه هن كم شتلة، بس أكيد بكفونا بالبيت عن جد. هيك صحن سلطة شي فاخر، لأنه دغري بيكون organic. ليكو شو في هون، الفليفلة كمان ما شاء الله عاملين كمان. عن جد بتغيبوا عن الزرع يومين ثلاثة بتلاقوه دغري عامل ما شاء الله. ليكو بعد في وحدة كمان فوق. ليكو الباذنجانات كمان بلشين يزهروا. على فكرة هيدا الزهر حسيته بالأرض مش حاله أكتر من البويات. هيدي الخيارة قطفناها، عن جد ريحتها وحياة الله بتشهي، ريحتها بتجنن. هيدا الحامضة كمان عاملة حب صغير، لأنه الحامض كل ما عطشتوه كل ما بيصير سبحان الله بخاف على حاله، قال من الموت بيكون رجع فتق عن جديد. فأنا صراحة هلأ لي شي 20 يوم ما شربيتها أبدا. اللي اكتشفته هون صراحة إنه نحن عنا هون زيتونة، فبكرة إن شاء الله بتكبر بنزرعها برا بالبستان ما شاء الله. أكيد هون لأنه جيراننا عندن زيتون حدنا، فالطيرة شي بزرع بالهوا وجي. هيدي قرنفلة أمير زرعناها نحن وياكن مع أمير، ما شاء الله ليكن فرخة كتير، هلا عاملة فروخة كتير جديدة. هيدا وردة الصباح كمان بلشت هيك تفرخ وتعطي. شايفين زهرة شو حلو؟ أبصر شو عم يحكوا والله أعلم، بس شكله في حديث مهم. شكله بده يعلق المشكلة. لا والله يا جماعة منو مشكلة، شكله في تفاهم. برافو أمير، انت نزلت لحالك يا ماما. ليه كبيت المي؟ شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ ما فيك تطلع عليه، ما فيك تطلع عليه. عندي. شو عملت؟ أح أح. شو هذا يا ميرو؟ اليوم كتير كتير كان شوب، يعني عن جد بدأ كان بسين بحر. خليلي أنا المبسوط المشوب. يعني أكيد هيدا الشي اللي عم يعمله أمير من ضمن الأشياء اللي بنعمله إياها كتنمية المهارات عنده الحسية أكيد واللمسية، يعني بصير صوت المي، كل شي، يعني المية كتير كتير مفيدة لإله. نوسي نوسي نوسي، بعدي ماما لا تضايقي عليه. أح، مين عم بزت المي؟ أمير. ميرو انت طرطشتنا يا ميرو. طرطش على شو بدي اعمل؟ بدي احممه. انت بدك تحمميه؟ ايه. والله بتعرفي تحمميه انت؟ ايه. برافو يا نايا. بس نحط برافو ميرو، برافو يا ماما. يعني شايفين كيف التمرين حتى العضلات وللوقف للقعد بيصير بيتحرك أكثر بالمي. ميرو شيل ايدك عن عيونك ماما. ميرو يلا طبش بالمي يا شطور. بدك تطلع؟ برافو. انت بتحب المي؟ انت بتحب المي ماما؟ حبيبي انا المبسوط. ماما. نعم حبيبي. تفضلي شوي. تفضلي. يا سوات. نعم. حمامة. خلي لي أنا، الله يرضى عليكم. أح أح، لا تكبي له مي لورا، لا. خلتينا ما نجيب الشامبو. ايش ابو هاي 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 بتجيب لي هاي مو. لا ما من ورا، ايه من قدام. يا جماعة شوفوا الشامبو. انت بتقولي يا جماعة كمان. زين يا زين مني حمام ويلبس مية عاية. تي هو خليه يكب لحاله بال أمين أمين بسنان بتدي تي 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 خد تي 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 علي راسك، علي راسك ميرو. نمسك هذا هكذا هنا أمي هيا أصلا ماما ماما جابت بيبي سو حلو سو كيوت يا يا سو حلو سو كيوت ومن من متحمس. هلا حميمته الخلطوطة كان عندها قبل ما نجي على البيت. هيا أنا ما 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 بيحمموه ولا مية. ليه؟ أنت ما تحممي صغير وأبوك ما حممت ولا أبوك ولا أبوك ما تحممي أنت حممي.